أنا المعلم الذي ينام على صوت الحبر. أنا الشاعر الذي يكتب فوق الجدران كل صباح. أعود من الحرب التي تدعى الحياة. أبحث عن عينين صغيرتين تنظران إلي وتصدقان عن قلب يعرف أن النور يولد من بين الدموع والصفحات الممزقة. القصائد يبيع عنوان طبعا قش. الطفل الذي في داخلي يرسم دبابة ويكتب تحتها هذه لعبة، ولا يعرف أن العالم أخذ الرسم على محمل الجد. رجعت إلى المدينة، كل الشوارع كانت مقابر للأسماء، البيوت بلا نوافذ والأطفال بلا ألعاب، غير أن صورتك كانت على جدار وحيد تبتسم كأنك ما زلت تنتظرينني. وقفت أمامها طويلا، وضعت قلبي قربها كجنودي حين يضعون أوسمتهم على قبر مجهول، وقلت بصوت مبحوح: يا ليت الحرب تدرك كم نحن بحاجة إلى قبلة واحدة فقط كي نعيد للإنسان ملامحه. أنا آخر من صدق أن الحب قد يوقف الحرب. أنا آخر من صدق أن الحب قد يوقف الحرب. كنت تقفين عند حدود الخوف وأنا أحمل قلبا مثقوبا برصاصة شوق. اقتربت كأنك سلام مؤقت، وغادرت كأنك قنبلة من حنين. منذ رحيلك وأنا أكتب على الجدران: كل حرب تبدأ حين ينكسر حب. أنا آخر الناجين من قصف الذاكرة. كل الأصوات تلاشت إلا همسك الذي بقي يهمس في رأسي: لن تنتهي الحرب ما دام فيك قلب ينبض لي. ابتسمت وسط الركام، وعرفت أن النجاة لا تأتي من السماء، بل من امرأة تؤمن أن الحب قد يرمم وطنا مكسورا. لم تأتي فأغلق الأبواب على فراغ يزداد اتساعا، وأترك للنوافذ حرية أن تحلم بخطواتها. أحيانا أظن أن الطريق الذي يفصلني عنها ليس مسافة، بل سوء تفاهم بيني وبين العالم، وأكتب لها: لست بعيدة، إنما العالم يخطأ في الحساب. أيتها القادمة من زمن آخر، علميني أن أزرع في أنقاض البيوت شجرة زيتون، أن أعلق قناديل من ضحكتك على أبواب تكسرت مفاتيحها. علميني أن أصدق أن الشظايا يمكن أن تتحول فراشات إذا مرت بين أصابعك. عند النهر جلس يراقب الماء، يحمل صورا ممزقة، جوازات سفر بلا أصحاب، وأحذية صغيرة أضاعها الأطفال. انحنى على الموج وكتب عليه كلمة واحدة: سنعود، فحملها بعيدا إلى بحر أخرس. في نهاية كل حرب يقيمون نصبا تذكاريا للضحايا، وأنا نصبي الوحيد صورتك المعلقة على جدار غرفتي. أقف أمامها كل صباح، أضع قلبي باقة من الاعتراف، وأتلو على ملامحك نشيدا صامتا كأنني
آخر جندي يعود من المعركة ولا يجد غير حبه وطنا يستحق أن يعيش فيه.